كشف لوح طيني عمره 3700 سنة إن البابليين القدماء قد فهموا نظرية فيثاغورس قبل ولادة الفيلسوف اليوناني بأكثر من 1000 عام، وكان مسحوا الأراضي في بابل القديمة بيستخدموا اللوح المعروف SI 427 لرسم حدود دقيقة العلامات المسمارية المحفورة عليه، واللي بتشكل جدول رياضي كانت بتمكن قارئه من عمل مثلثات صحيحة ودقيقة، وده اللي جعل هذا اللوح أقدم مثال معروف للهندسة التطبيقية. وبيعرض اللوح اللي بيرجع تاريخه إلى ما بين 1900 سنة و1600 سنة قبل الميلاد، حاليا في متحف اسطنبول الأثري بعد أن اكتشفته بعثة أثرية فرنسية عام 1894 ميلاديا في العراق، ولكن لم يتم اكتشاف دلالة العلامات المحفورة عليه حتى الآن. وصرح دانيال مانسفيلد عالم الرياضيات في جامعة نيو ساوث ويلز بأستراليا ومكتشف معنى اللوح قائلا إن المعروف إن علم حساب المثلثات طور بواسطة الإغريق القدماء بدراستهم للسماء في القرن الثاني قبل الميلاد، ولكن اتضح إن البابليين هم اللي طوروا نموذجهم الخاص البدائي من علم حساب المثلثات لحل المشكلات المتعلقة بقياس الأرض. ووفقا لمانسفيلد فإن اللوح SI 427 هو المثال الوحيد لوثيقة مساحية أو لمخطط استخدمه مساح الأراضي لتحديد حدود الأرض في الفترة البابلية القديمة، فهو يخبرنا بالتفاصيل القانونية والهندسية عن حقل تم تقسيمه بعد بيع جزء منه، وبيعرض اللوح تفاصيل حقل مستنقعي به أبنية مختلفة، وكان أحدها عبارة عن برج وتم نقشه بثلاث مجموعات من ثلاثيات تحقق نظرية فيثاغورس، 3 أعداد صحيحة مجموع مربع الأولين يساوي مربع الثالث، وكانت الثلاثيات كما يلي: 3 إلى 4 إلى 5 و8 إلى 17 إلى 18 و5 إلى 12 إلى 13، وكانت تستخدم على الأرجح للمساعدة في تحديد حدود الأرض. وعلى الرغم من أن اللوح لا يعبر عن النظرية بصيغتها الجبرية المألوفة، إلا أن التوصل إلى هذه الثلاثيات يتطلب فهم المبدأ العام اللي بيحكم العلاقة بين طول الأضلاع والوتر. وفي عام 2017 اكتشف مانسفيلد لوح آخر من نفس الفترة اسمه بليمبسون 322 وبيحتوي على جدول مثلثي آخر، وبمجرد أن رأى اللوح SI 427 استطاع جمع الخيوط ببعضها ووصل إلى أن البابليين القدماء كانوا بيستخدموا نظرياتهم المثلثية البدائية لتقسيم قطع الأرض. ويعتقد مانسفيلد أن اللوح SI 427 بيعود إلى ما قبل تاريخ اللوح بليمبسون 322، بل وربما يكون مصدر إلهام له. وصرح مانسفيلد مشيرا إلى حقيقة أن المثلثات القائمة المختلفة بتحتوي على زوايا داخلية مختلفة، وقائلا توجد العديد من المثلثات القائمة ذات الأشكال المختلفة، ولكن يمكن استخدام عدد قليل منها بواسطة مساح الأراضي البابليين. ويعد اللوح بليمبسون 322 دراسة منهجية لتلك الأشكال المعروفة المفيدة منها. وفي تلك الفترة بدأ الناس يفكرون في الأراضي كملكية خاصة، مما حظى بهم لتعيين حدود مناسبة لإقامة علاقات جيدة مع الآخرين. فما يخبرنا به اللوح هو إنه تم تقسيم الحقل وتعيين حدود جديدة له. ومع إن الأسباب الكامنة وراء حساب حدود الأرض على اللوح ليست واضحة تماما، إلا إن اللوح بيذكر نزاع حول أشجار نخيل على الحدود بين ممتلكات شخص بارز يدعى سيم بن أبلي. ويعلق مانسفيلد عن ذلك إن من السهل معرفة مدى أهمية دقة تعيين حدود الأراضي في حل النزاعات بين الشخصيات ذات النفوذ. وبالرغم من مرور 1000 سنة بين صناعة تلك الألواح وبين ميلاد فيثاغورس عام 570 قبل الميلاد، واللي صاغ النظرية في شكلها اللي بيتم دراسته للتلاميذ في وقتنا الحالي، فإن الخبراء بيعلمون إن منذ زمن بعيد إن الإغريق قد تلقوا الدراسات الرياضية من المصريين اللي تلقوها بدورهم من البابليين، إلا أن ما يثير دهشة مانسفيلد هو مستوى التطور النظري اللي كانت بتكشفه هذه الألواح عن البابليين القدماء اللي عاشوا في هذه المرحلة المبكرة من تاريخ البشرية. وأضاف
إن لم يتوقع أحد إن البابليين كانوا بيستخدموا ثلاثيات فيثاغورس بهذه الطريقة، اللي هي أقرب للرياضيات البحتة المستوحاة من المشاكل العملية اللي كانت بتواجههم في ذلك الوقت. والهنا بنكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. أشوفكم في حلقة جاية، وندعوكم للاشتراك في قناتكم ماذا بعد.